فإن أهل العلم يبينون أن المبتدع يهجر في الله عز وجل إذا كانت مصلحته في هذا، وكذلك إذا كانت مصلحة الهاجر في هذا. إذا علم الإنسان أنه إذا اقترب من هذا المبتدع قاده إلى البدع وأدخله في الحزبيات الضالة والبدع الضالة، فإنه يبتعد عنه ويهجره ولو كان قريبا، لأن الدين أعظم. وكذلك إذا كانت مصلحة المسلمين تقتضي أن يهجره، مثل أن يكون الإنسان ذا مكانة فلو لم يهجره يغتر الناس ويقولون لو كان في شيء ما جاءه فلان من أهل الخير، وهنا يهجره. والأمر الرابع إذا اقتضى إعزاز السنة ذلك، فإن إعزاز السنة شأن عظيم ومن الجهاد في سبيل الله، فإذا اقتضى إعزاز السنة ذلك فإن الإنسان يهجره. ولذلك يا إخوة كان بعض أهل العلم يقولون إن لبس الخف للمسح عليه أفضل من غسل القدمين إذا كان الإنسان في بلد فيه أهل بدعة لا يرون المسح على الخفين، إعزازا للسنة وإظهارا للسنة. فإذا وجد هذا هجر، وإن لم يوجد هذا فإنه لا يهجر. هذا ما حضرني في الجواب، والله أعلم.